يا صوت وجع في داخلك يخشى الظهور، كم مرة أخفيت نفسك اخترت الستور، تحلم بأن تبرز وتسمع بين البشر، لكن خوفك منهم يعيد خطاك للحذر، وتظن أنك لا تجيد القول أو البيان، والحق أن الخوف أخفى صوتك الرنان. أفنيت عمرك تراقب العيون التي تراك، ونسيت أن تكرم نفسك وتعرف مداك. منذ الطفولة كان اللوم يأتيك كلما قلت ما ترى، فتعلم قلبك الصمت وخاف أن يخطئ مرة أخرى. لكنك اليوم جميل كما أنت دون قناع، فامنح لنفسك فرصة وانظر إلى الدنيا باتساع. ما خلق الله الإنسان يخشى صوته الجهار، بل خلقه حرا كريما يعرف ما يختار. إن الذي أتعبك صدمات غطت فطرتك الجميلة، فانهض وعد لنفسك، ففي داخلك قوة أصيلة.